بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم على قناه صحبه الكروشيه. معاكم سلوى الفحام. يسعدني وبيشرفني دايما متابعه الكورية على القناه، وبتمنى من ربنا التوفيق في كل شيء بقدمه لكم باذن الله. النهارده ان شاء الله زي ما احنا شايفين كده هننفذ مع بعض مفرش بسيط وسهل جدا جدا. اتمنى ان شاء الله ان هو يعجبكم. القطر هنا حوالي، يعني لو قسنا قطر المفرش حوالي 34 سم تقريبا. تابعي معايا الفيديو، اتمنى من ربنا ان شاء الله الفيديو النهارده يفيدكم ويعجبكم. هنبدا ونعمل دايره سحريه، وهرتفع 4 سلاسل. 1 2 3 4. 3 سلاسل هعتبرها أول عمود وسلسلة مسافة، وبعدين أشتغل العمود رقم 2 سلسلة، العمود رقم 3 سلسلة، وهشتغل بالشكل دوت لغاية ما يبقى عندي الإجمالي 12 عمود، بين كل عمود والتاني في سلسلة. بعد آخر عمود بشتغل سلسلة، وهنقفل السطر الأول بغرزة منزلقة في السلسلة رقم 3. 1 2 3. هشد بقى الطرف الصغير من الخيط كده عشان ايه نقفل على الدايره بتاعتنا. بقى السطر الاول معايا بالشكل ده. السطر التاني عايزه ابدا شغل من اول فراغ هنا، فهاجي واعمل هنا كده غرزه منزلقه، اسحب الخيط من هنا وكمان من اللفه اللي على الابره كده. كده هبدا شغل من الفراغ الاول ده. هرتفع 3 سلاسل واعتبرها اول عمود. 1 2 3. في نفس المكان هعمل عمود، وبعدين سلسله. الفراغ اللي بعديه على طول هشتغل 2 عمود. 1 2 سلسلة. الفراغ اللي بعديه على طول هشتغل 2 عمود. 1 2 وبعديه سلسلة، وهكمل السطر كله بالشكل ده. بعد آخر 2 عمود اشتغلناهم هنشتغل سلسلة، وهقفل السطر التاني بغرزة منزلقة في السلسلة رقم 3 من أول 3 سلاسل أنا بعتبرها عمود. 1 2 هنا أسحب الخيط كده وأقفل بغرزة منزلقة. السطر رقم 3 عايزة أشتغل أبدأ شغل من الفراغ الأول ده. عشان أوصل هنا هعمل غرزة منزلقة فوق العمود الأول التاني، وغرزة منزلقة داخل الفراغ. هبتدي ارتفع 3 سلاسل وهعتبرها أول عمود. في نفس المكان هشتغل 2 عمود. 1 2. بعدين سلسلة. الفراغ اللي بعديه على طول هشتغل 3 عمود. 1 2 3 سلسلة، وهكمل السطر رقم 3 كله بالشكل ده. في كل فراغ مكون من سلسلة بشتغل 3 عمود، وبين كل 3 عمود و3 عمود بعمل سلسلة. بعد آخر 3 عمود هنشتغل سلسلة، وهقفل بغرزة منزلقة في السلسلة رقم 3 من أول 3 سلاسل أنا بعتبرها عمود بالشكل ده. طيب السطر رقم 4 عايزة أبدأ من الفراغ دوت، فهشتغل غرزة منزلقة فوق العمود رقم 2، وغرزة منزلقة فوق العمود رقم 3، وغرزة منزلقة داخل الفراغ. هرتفع 3 سلسلة. 1 2 3 بعتبرها عمود. في نفس المكان هعمل كمان عمود، وبعدين أعمل سلسلة، وفي نفس المكان أشتغل 2 عمود. 1 2. يبقى احنا في الفراغ الأول ده اشتغلنا 2 عمود سلسلة 2 عمود، وبعدين سلسلة. هاجي هنا عند الفراغ التاني هنشتغل 2 عمود. 1 2 وبعدين سلسلة، وفي نفس المكان 2 عمود. 1 2 وبعدين نشتغل سلسلة، وهكمل السطر كله بالشكل ده. في كل فراغ بشتغل 2 عمود سلسلة 2 عمود، وبين كل مجموعة ومجموعة بنعمل سلسلة.
بعد اخر مجموعة اشتغلناها هشتغل سلسلة وهقفل بغرزة منزلقة في السلسلة رقم 3. انا دلوقتي عايزة اغير اللون، يعني عايزة اغير اللون واشتغل بلون جديد. هنعمل سلسلة تثبيت للشغل واقص الخيط كده على مسافة صغيرة. هجيب اللون الجديد نعمل عقدة بداية، هنا في اي فراغ هبتدي اشتغل. نفترض مثلا انا هشتغل في الفراغ دوت، هرتفع 3 سلاسل، 1 2 3 هعتبرها اول عمود. في نفس المكان كمان هشتغل عمود، بعدين نشتغل سلسلة. الخيط ده هاخده معايا تحت الشغل عشان اثبته. الفراغ اللي هو السلسلة بين 2 عمود و2 عمود، هنا هشتغل 2 عمود، 1 2 سلسلة. الفراغ اللي جاي ده على طول اشتغل 2 عمود، 1 2 سلسلة. الفراغ اللي في منتصف المجموعة اللي مكونة من 2 عمود سلسلة 2 عمود هشتغل 2 عمود، 1 2 بعدين سلسلة، وهكمل السطر كله بالشكل ده. هنا بعد اخر 2 عمود هشتغل سلسلة واقفل بغرزة منزلقة في السلسلة رقم 3. من اول 3 سلاسل انا بعتبرها عمود، 1 2 هنا، بعدين هعمل سلسلة واقص الخيط. وكده خلص معايا السطر رقم 5. طيب انا عايزه اغير اللون، فهجيب اللون الجديد اللي انا هشتغل بيه وابتدي اعمل عقدة بداية. هاجي هنا برضو من اي فراغ، هنفترض ان احنا هنبدأ مثلا من الفراغ دوت، واسحب الخيط. هرتفع 3 سلاسل هعتبرها عمود، 1 2 3. في نفس المكان هشتغل 2 عمود، 1 2. يبقى احنا داخل اول فراغ هنا اشتغلنا 3 عمود. بعدين هعمل سلسلة الفراغ اللي جاي على طول، واخده الخيط معايا تحت الشغل، خيط البداية للون الجديد، هشتغل 3 عمود، 1 2 3. بعدين سلسلة الفراغ اللي جاي، هاخد بقى الخيطين دول معايا تحت الشغل كده، الفراغ اللي جاي هنا اشتغل 3 عمود، 1 2 3. بعدين سلسلة، وهكذا كل فراغ هبتدي اشتغل 3 اعمدة، 1 2 3. وبعدين سلسلة. اكمل، وده شكل المفرش بعد السطر رقم 6. نقفل السطر السادس. هنا اخر مجموعة اشتغلناها 3 عمود، وبعدين بعمل سلسلة وبقفل بغرزة منزلقة في السلسلة رقم 3. السطر رقم 7 عايزة ابدأ من الفراغ دوت. هنشتغل غرزة منزلقة فوق العمود رقم 2، وغرزة منزلقة فوق العمود رقم 3، وغرزة منزلقة داخل الفراغ. هرتفع 3 سلسلة هعتبرها اول عمود، وداخل الفراغ هشتغل كمان 2 عمود، 1 2.
وبعدين اشتغل سلسلة، الفراغ اللي بعديه على طول 3 عمود، 1 2 3، وبعدين سلسلة، وهكمل السطر كله بالشكل ده. كل فراغ هشتغل 3 عمود، بين كل 3 عمود و3 عمود سلسلة. وده شكل المفرش بعد السطر رقم 7. نشتغل مع بعض راوند 8. عايزة اوصل للفراغ دوت، بشتغل غرزة منزلقة فوق العمود رقم 2، غرزة منزلقة فوق العمود رقم 3، غرزة منزلقة داخل الفراغ، هرتفع 3 سلاسل، 1 2 3 بعتبرها عمود، في نفس المكان هشتغل عمود، وبعدين سلسلة، وفي نفس المكان 2 عمود، 1 2، بعدين سلسلة، الفراغ اللي جاي على طول بشتغل 2 عمود، 1 2، وبعدين سلسلة، وفي نفس المكان 2 عمود، 1 2، وبعد كده اشتغل سلسلة، وهكذا. كل فراغ بشتغل فيه 2 عمود، سلسلة، 2 عمود، وبعدين سلسلة، انتقل للفراغ اللي بعديه 2 عمود، سلسلة، 2 عمود، وبعدين سلسلة، وهكمل السطر كله بالشكل ده. وده شكل المفرش بعد السطر الثامن. السطر رقم 9. عايزة اوصل للفراغ اللي هو مكون من سلسلة بين 2 عمود و2 عمود، هشتغل غرزة منزلقة فوق العمود رقم 2 هنا، وغرزة منزلقة داخل الفراغ، هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3 هعتبرها أول عمود، في نفس المكان هشتغل كمان عمود، سلسلة، الفراغ اللي جاي ده على طول اللي هو مكون من سلسلة هشتغل 2 عمود، 1 2، سلسلة، الفراغ اللي بين 2 عمود و2 عمود هنا في المنتصف اشتغل 2 عمود، 1 2، وبعدين سلسلة، هنا بشتغل 2 عمود، 1 2، وبعديهم سلسلة، وهكمل السطر كله بالشكل ده. الفراغ هنا بين الاتنين عمود واتنين عمود في سلسلة، في الفراغ ده بشتغل 2 عمود، وبعدين سلسلة، الفراغ اللي بين المجموعتين بشتغل 2 عمود، وبعدين سلسلة، وهكذا السطر كله بشتغله بنفس الطريقة. كده خلصنا السطر رقم 9. هنقفل السطر التاسع سوا. بعد آخر 2 عمود هعمل سلسلة واقفل بغرزة منزلقة في السلسلة رقم 3 من أول 3 سلاسل أنا بعتبرها عمود بالشكل ده كده، وبعدين هعمل سلسلة وأقص الخيط لأن أنا عايزة أغير اللون. هنا هجيب اللون اللي أنا عايزة أشتغل بيه، هعمل عقدة بداية، هاجي في أي فراغ، هنبدأ مثلا من الفراغ دوت، هسحب اللفة دي كده، هرتفع 3 سلسلة، واحد 2 3 هعتبرها أول عمود، في نفس المكان كمان هشتغل عمود، بعدين سلسلة، الفراغ اللي بعديه على طول هنا هشتغل 2 عمود، 1 2، بعدين سلسلة، الفراغ اللي بعديه 2 عمود، 1 2، وبعدين سلسلة، وهشتغل السطر كله بالشكل ده. يعني هو تكرار للسطر رقم 9. في كل فراغ بشتغل 2 عمود، وبين كل 2 عمود و2 عمود بعمل سلسلة، واخده الخيط ده معايا كده تحت الشغل عشان اثبته، الخيط الجديد اهو، وكمان هاخد الخيط ده معايا تحت الشغل كده وانا شغاله. تمام كده خلصنا السطر رقم 10، وقفلنا هنا بغرزة منزلقة،
السلسلة رقم 3، وبعدين هعمل سلسلة وأقص الخيط وأسحبه كده لفوق، ونبدأ مع بعض السطر رقم 11. عايزين نغير اللون، فهنرجع تاني للون الأول، هنعمل عقدة بداية، هاجي مثلا من الفراغ ده، أي فراغ هبدأ بيه هنا، هسحب اللفة الصغيرة دي، وهنبدأ السطر رقم 11. هرتفع 3 سلسلة، هعتبرها أول عمود، في نفس المكان هشتغل عمود، وبعدين سلسلة، الفراغ اللي بعديه هنا على طول أشتغل 2 عمود، 1 2، وبعدين سلسلة، الفراغ اللي بعديه 2 عمود، 1 2، وبعدين سلسلة. يعني السطر رقم 11 هو تكرار للسطر رقم 10، في كل فراغ بشتغل 2 عمود، بين كل 2 عمود و2 عمود بعمل سلسلة. نقفل بقى السطر رقم 11 سوا. هنا بعد آخر مجموعة مكونة من 2 عمود اشتغلت سلسلة، وهقفل بغرزة منزلقة في السلسلة رقم 3 من أول 3 سلاسل بنعتبرهم عمود بالشكل ده كده. طيب السطر رقم 12 هشتغل غرزة منزلقة فوق العمود التاني، هنا غرزة منزلقة داخل الفراغ الأول ده هنا، وبعدين هبتدي أرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، هعتبرها أول عمود، في نفس المكان هشتغل 2 عمود، 1 2، وبعدين أشتغل سلسلة، الفراغ التاني أشتغل 3 عمود، 1 1 2 3، وبعدين سلسلة، الفراغ اللي بعديه 3 عمود، 1 2 3، وبعدين سلسلة. وهكمل السطر رقم 12 كله بالشكل ده، في كل فراغ بشتغل 3 عمود، بين كل 3 عمود و3 عمود بنشتغل سلسلة. الشكل المفرش بعد السطر رقم 12. نقفل بقى السطر رقم 12 سوا. هنا بعد آخر مجموعة مكونة من 3 عمود اشتغلت سلسلة، وهنقفل بغرزة منزلقة في السلسلة رقم 3 من أول 3 سلاسل بنعتبرها عمود، زي كل سطر بالظبط بالشكل ده. طيب السطر رقم 13 تكرار للسطر رقم 12، يعني هعمل غرزة منزلقة فوق العمود التاني، غرزة منزلقة فوق العمود رقم 3، غرزة منزلقة داخل الفراغ دوت، هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، في نفس المكان هعمل 2 عمود، 1 2، وبعدين هشتغل سلسلة، الفراغ اللي بعديه على طول اشتغل 3 عمود، 1 2 3، وبعدين سلسلة. وهكرر بنفس الطريقة كده، كل فراغ هشتغل 3 عمود، بين كل 3 عمود و3 عمود هشتغل سلسلة. تمام كده خلصنا السطر رقم 13. هنقفل السطر رقم 13 سوا. بعد آخر مجموعة هنا 3 عمود، بعدها بعمل سلسلة وبقفل بغرزة منزلقة في السلسلة رقم 3. السطر رقم 14 اشتغل غرزة منزلقة فوق العمود التاني، غرزة منزلقة فوق العمود رقم 3، وغرزة منزلقة داخل الفراغ، هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، هعتبرها أول عمود، في نفس المكان هشتغل 2 عمود، 1 2، بعدين سلسلة،
وفي كل فراغ هبتدي اشتغل 3 عمود، وبين كل مجموعة ومجموعة هعمل سلسلة. يعني هنا 3 عمود وبعدين سلسلة، 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة، يعني نفس السطر رقم 13. تمام كده. وده شكل المفرش بعد السطر رقم 14. هنا بعد ما قفلنا السطر الأخير بغرزة منزلقة زي ما متعودين كل سطر، هعمل سلسلة وأقص الخيط وابتدي أجيب اللون الذهبي اللي هكمل بيه المفرش. هنا نعمل عقدة بداية، هبدأ من أي فراغ. هنا مثلا هسحب بقى اللفة دي، هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، هعتبرها أول عمود. في نفس المكان هشتغل 3 عمود، 1 2 3. يبقى الفراغ الأول دوت اشتغلنا إيه؟ اشتغلنا 3 سلسلة اعتبرناها أول عمود، وكمان 3 عمود، يعني كأن عندي هنا في الفراغ دوت 4 أعمدة. وبعدين هشتغل سلسلة، هنتقل للفراغ اللي بعديه على طول واشتغل 4 أعمدة، 1 2 3 4. وبعدين هشتغل سلسلة وهكمل السطر رقم 15 كله بالشكل ده. في كل فراغ هنا هشتغل 4 عمود وبعدين اعمل سلسلة، 4 عمود وبعدين اعمل سلسلة. هكمل السطر رقم 15 ونرجع نشوف هنكمل المفرش ازاي. خلصنا كده السطر رقم 15 وقفلنا بغرزة منزلقة في السلسلة رقم 3 وقصينا الخيط. هنبدأ دلوقتي السطر رقم 16. هنغير اللون وهرجع تاني للون البيج. هنعمل عقدة بداية بالشكل ده كده، هنيجي برضو هنا من اي فراغ ابتدي اشتغل، هسحب اللفة الصغيرة دي، هرتفع سلسلة في نفس المكان، هعمل غرزة حشو، بعدين اعمل 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. الفراغ اللي جاي ده على طول هعمل غرزة حشو، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هنا هشتغل غرزة حشو، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 في الفراغ هنا، وهشتغل غرزة حشو وهكمل السطر كله بالشكل ده. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هنا غرزة حشو. هكمل السطر رقم 16 بالشكل ده. كده خلصنا السطر رقم 16. طيب هنا آخر مجموعة من السلاسل، عملت 5 سلاسل وهنقفل السطر ده بغرزة منزلقة في أول غرزة حشو احنا اشتغلناها. هنا اسحب الخيط من هنا وكمان من اللفة كده ايه اللي على الإبرة بالشكل ده. طيب السطر رقم 17 هبدأ اشتغل في الفراغ دوت، فهشتغل هنا كده غرزة منزلقة وبعدين ارتفع 3 سلاسل، 1 2 3، هعتبرها عمود. وداخل الفراغ دوت هشتغل كمان
9 أعمدة عشان يبقى الإجمالي 10 عمود بالشكل ده كده. هنا في الفراغ اللي جاي اللي مكون من 5 سلاسل هشتغل غرزة حشو. هاجي هنا في الفراغ اللي بعديه المكون من 5 سلاسل واشتغل 10 عمود بالشكل ده كده. وهكرر تاني الفراغ اللي جاي ده هشتغل غرزة حشو. الفراغ اللي بعديه هنا هشتغل 10 أعمدة، هنا غرزة حشو، وهكرر السطر كله بالشكل ده. تمام كده. وده شكل المفرش بعد السطر رقم 17. تعالوا بقى نكمل السطر رقم 17 سوا. هنا بعد آخر مجموعة مكونة من 10 أعمدة هاجي في آخر فراغ هنا وأعمل غرزة حشو، وهقفل السطر ده بغرزة منزلقة في السلسلة رقم 3 من أول 3 سلاسل أنا بعتبرها عمود بالشكل ده كده. بعدين هعمل سلسلة وقص الخيط بالشكل ده. السطر الأخير بقى هو السطر رقم 18. هنا هرجع تاني باللون الذهبي، هبتدي هنا أعمل عقدة بداية هبدأ من أي مجموعة. هنا مثلا فوق العمود الأول في هنا لفة قدامي، لفة أمامية وفي لفة خلفية. أنا هشتغل في اللفة الخلفية هنا، هسحب اللفة ديت اللون اللي أنا عايزة أشتغل بيه وهعمل سلسلة. هبتدي أشتغل غرز منزلقة في اللفة الخلفية. هنا أسحب الخيط من هنا وكمان من اللفة على الإبرة كده، اللفة الخلفية للعمود اللي بعديها بالشكل ده. كل عمود هشتغل في اللفة الخلفية غرزة منزلقة، بس ما تشديش ايدك عشان الغرز يكون شكلها جميل. شايفة ازاي؟ اهو كده خلصنا ال10 أعمدة. كده خلصنا ال10 أعمدة. في هنا غرزة حشو برضه هشتغل فوقيها غرزة منزلقة في اللفة الخلفية، وأبدأ في ال10 أعمدة اللي في المجموعة الجديدة بنفس الطريقة برضه، وهشتغل المفرش كله بالشكل ده. أكمل. تمام كده خلصنا السطر رقم 18 والأخير، وبقى المفرش بالشكل ده. هنا بعد آخر مجموعة اشتغلناها، بعد آخر غرزة منزلقة هقص الخيط، هرتفع بيه لفوق كده وهلضمه في إبرة تنظيف. هنا هسيب الغرزة الأولى، هاجي هنا الغرزة التانية تحت اللفتين كده، هدخل الخيط ده، بعدين أرجع تاني لآخر غرزة اشتغلناها وأرجع الخيط للخلف بالشكل ده. وهنا بقى من خلف الشغل كده ابتدي اظبط الخيوط ديت بين الغرز كده، واي خيوط عندي زيادة برضو هنضفها بين الغرز بنفس الطريقة. تمام كده. وده شكل المفرش في النهاية. اتمنى ان شاء الله ان يكون شكله عجبكم. شكرا، ونتقابل باذن الله على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.